في زمن الفتنة الهوجاء، في زمن طغيان المادة، حيث يصمت الحق ويصرخ الباطل، حيث يستهزأ بالدين ويسخر الباطل من الحق المبين، حيث يصور التوحيد ظلاما هالكا والشرك نورا ساطعا، في زمن الفتنة العمياء، حيث يتصدر المنابر والشاشات دعاة الفتنة والطائفية وهواة الدم والإرهاب، على قدر من الله جل في علا. إن جلت الغيوم السوداء فأشرقت الشمس في صورة. وصال أردو، قناة التوحيد والإيمان. منبر أهل السنة والقرآن جاء ليقف بعون من الرحمن سدا منيعا أمام أهل الشرك والطغيان. وصال أردو، منبر دعاة الحق وحماة الفضيلة، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لكتاب الله. وصال أردو، مدرسة على منهاج كتاب ربنا الرحيم وسنة نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. قناة وصال أردو تسعى لتوصل الناس إلى المحجة النبوية البيضاء التي ليلها كنهارها والتي لا يزيغ عنها إلا هالك. اغد فيها عالما أو متعلما أو مشاهدا أو محبا.